Hoş geldiniz Bilal abi. Lübnanlı Bilal abim. Hoş geldin. Hoş bulduk. Maşallah. من اجواء المعيشه باسطنبول بالليل، هلا الساعه 10 بالليل وتحت بيتك، قريب على بيتك، يعني ليكو شو بتلاقوا مثلا. ليكو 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 ليكو، ما شاء الله. اختاروا لكم شيء موديل مثلا، ما بعرف، كله هيدا ب 200 ليره. طبعا 200 ليره يعني 10 دولار تقريبا، 10 دولار. هيك كيف ببيع عاد، ليك وين بحطهم، يعني اكيد معه سيارته بحط فيها الاغراض هيدي كلها سوا. شوفوا شو اللذة، انه كمان بياخذ credit card بالشارع. يا سلام، ايه ما شاء الله ما شاء الله. Tamam abi. Emre abi, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Allah razı olsun. ما شاء الله ما شاء الله، شفتوا؟ يا عمي بالشارع بياخذ card. حرام، خلص ما بدنا نضايقه اكثر من هيك، احلى ما خليه يعرف يبيع، يعني خليه يعرف يبيع، الله يرزقه. ليكو الفكره بالاتراك توفيقه. في ناس هيك وفي ناس مش هيك. يلا görüşürüz. قولوا بلال مش عم بفيدنا. Bye bye.